तारीख लिखी kalau abos kami kalau dari si kasor wahimu kita aboy abos dengan darah kalau abos tanah semakin bos semakin terkala dari kasor ini darah itu kami cuci. Assalamualaikum ya Abul Fazl al-Abbas. Ada manusia ayo serur bilawam. Wala istri khul Zainab bilawam. Wala sakina bilawam. وذكرني شوكك شوي حسين وورثتك شوالهم كرني شلون شوي حسين وورثتك شوال كنت بلا قرنا يولدوا دولي سكنا لوسنا بوجوه ولدوا هي واسنا اسمك تابوس كلا انزلت لنا دروك الصول التلاوتك على يا حسين بالخو يصرخ زينب يا حسين بالخو يصرخ زينب يا سكينة بكي أسلام يا قاسم هي تمشون شوي حسين ولا ساكن شوي هي نمليات والوص والنبلة يا سكينة بتمشون ربك وكون هي سكينة بتمشون ربك وكون نشان الرشوة السلام يا ويلا يا جاموس نشان حسين تبرشو يا جاموس نشان حسين تبرشو يا خدويا كاي سجدي كيكنا ولا يا حسين حسين مظلوم شو يا حسين حسين مظلوم شو يا ولا ما سلام بخار وعندنا انا ولي والسكينه كما اسمه هي سكينه